على شو عم بتتابعوا على البطولة؟ ما هي كلها بطولة رسمية أصلا. كأس العرب اللي كل الناس عم بتتابعها حاليا، وهي حديث الناس اللي عم يحكوا بين وديتها وبين رسميتها. عام 2021 تم تنظيم بطولة كأس العرب اللي كان صار لها منقطعة 9 سنوات، يعني آخر نسخة كانت بال 2012 واللي بوقتها ضمت 11 منتخب فقط. نسخة 2021 كانت تحت مظلة الفيفا، ولكن للآن ليست رسمية. ممكن تسأل حالك ليش؟ أحد الأسباب المهمة إنه كانت بطولة كأس العرب تلعب بدون تصفيات. أنت عربي؟ تفضل العب معنا. ولهيك كانت الفيفا ما كانت تحسب البطولة من الأساس، ولكن بعد نسخة 2021 واللي لاقت إشادة كتير كبيرة من رئيس الاتحاد نفسه، من الجماهير، من الحضور، من كل الناس، قررت الفيفا إنه تدرجها ضمن البطولات، ولكن ليست البطولات الرسمية. بس بنفس التوقيت البطولة بتضل تحت مظلة الفيفا، يعني ترتيب المنتخبات العربية ممكن يفرق بعد البطولة حسب فوزهم أو خسارتهم أو حتى التعادل. طبعا نسخة 2021 كانت بقطر، وللأمانة كانت نسخة استثنائية جدا. وحتى نسخة 2025 كمان هي بقطر، وقطر قدمت ملف استضافة لتستضيف بطولة كأس العرب 3 مرات وفازت فيه. فبطولة كأس العرب بال 25 وال 29 وحتى ال 33 راح يكونوا بقطر. وللأمانة لحد الآن بنسخة 2021 وال 25 شفنا تميز بالاستضافة بالملاعب، حتى بترحيب القطريين للجماهير الوافدة. طبعا بطولة كأس العرب لو واصلت تألقها ونجاحاتها ممكن تصير رسمية عادي جدا، ونشوف المنتخبات بلشت تستدعي المنتخبات الأولى. يعني ممكن نشوف رياض محرز، محمد صلاح لو ما اعتزلوا من منتخباتهم الأصلية، ولكن احنا ممكن نشوف أسماء أكبر بكثير من اللي عم نشوفها حاليا. بالرغم إنه المنتخبات متوسطة المستوى فهي استدعت صفوف الأولى بالمنتخب، بينما مصر، الجزائر، تونس وبعض المنتخبات لعبوا بالفريق الثاني أو ممكن نص الفريق الأول. بالمجمل العام البطولة حاليا غير رسمية، ولكن هي مهمة إلنا للجماهير العرب وحتى للمنتخبات العربية، لحتى تسوق للاعبينا وتشوف شو عندنا نواقص قبل البطولات الرسمية. وانتو شو رأيكم؟ ممكن تصير رسمية ولا مكانك راوح؟